السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات في قناة مطبخ وتدابير ليلي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة نتوما وكاع افراد عائلتكم وكاع العزاز على قلوبكم. اليوم حبيت ندير وصفه تاع لي شونسون بالدجاج مفروم ولا ديك الرومي مفروم اسكالوب اشي ولا ديك بولي اشي، وحبيت نتقاسم معكم الوصفه. هنايا عندي عنقوق تاع الدجاج، خاطر راني شاريه اسكالوب اشي البنات، واللي عندها الدجاج تطحن تاني الدجاج. وهذيك الكركاسه تاع الدجاج اللي تنحي منها الدجاج باش تطحنو دير بها هاد المرقه هذه. نزيد لها حبه بصله متوسطه مفرومه، هكايا نقليو البنات. ونزيد لها شويه ثوم مكرفج، ونزيد شويه سكنجبير. دخلوه في اطباقكم هاد الايامات، سختو هاد الايامات البنات، رائع وجد مفيد للصحه. شويه ملح، ثاني شويه فلفل اسود، اللي عندها فلفل ابيض دير ثاني معليش بلاص اسود. لازم تقلوا شويه هكا البنات. كي تحسوا هذاك البصل تاعكم كاع داب بدا يدبل، الميني اشواط تاعي درت فيه الماء باش نشلو البصل. ديروا واحد الليطره تاع الماء البنات. وهنايا عندي كميه تاع اسكالوب اشي ديك الرومي مفروم. نزيد لها شويه فلفل كحل، سكنجبير، شويه ملح، نصف ليمونه معصره. وهنايا الثوم يبقى لي هنايا راني كرفشت 6 سنات تاع ثوم، درت 3 في المرقه و3 في الاسكالوب اشي.
نزيد مغرفه صغيره تاع قهوه تاع لا موطارد، هكايا مغرفه صغيره. المعدنوس، حبه بيض، وثلاثه مغارف كبار تاع لا شابلوغ. خبز محمص ومطحون. هادوما كاع نخلطهم مليح مليح ونولي لكم. وهنايا شوفوا البنات، جبت هاد الساشي هذا تاع البوراك. اللي ما عندهاش هاد الساشيات اللي نصيبوهم في الباكيات تاع الديول، اللي ما عندهاش هاد الساشيات دير بلاستيك نظيف، ما كان حتى مشكل. راني درت فيه مغرفه تاع ماكله تاع زيت. شوفوا ندهن هكا السطح تاعو. ونزيد ندهن تاني الساشي تاني زاوج، نزيد ندهنو بالزيت. هنا راني حطيت الاسكالوب اشي، ديك الرومي، اللحم ديك الرومي مفروم، ونقلب عليه هكا. راني بسطو بيدي ونقلب عليه هكا الساشي، ندير عليه جهه اللي فيها الزيت، نديرها على الوجه تاع دجاج مفروم ولا ديك الرومي مفروم هكايا. سيو ديروه على سمك واحد. ونحي دوكا هاد الساشي اللي من الفوق، وب ان بورت بياس هكا طابع ولا هكا بهذا خدمو. ندير هكا دي سيركل. بسم الله. الا عندكم كبير عليه تقدروا تستعملوه، الا حبيتو تكبروا لي شونسون تاعكم هكايا. هذا الطبق يجي هايل في رمضان، جربوه البنات. عاونوا روحكم بان كوتو هكايا باش يترفد لكم فاسيلمون من بعد. واني هنايا راني وجدت هدايا فروماج جبن طاري، فروماج فوندو. راني وجدت هكا دي بتي مورسو هكايا البنات. ندير هكا حبيبه فرماج صغيره، هادي الزياده نحيوها. راني غسلت لو بانسو تاعي من الزيت، جبت شويه ما، ندير هكا شويه ما كاع لو بورتور الشفايف هكايا، نرفدها هكا ونسي نغلق عليها هكا. بسم الله. استعينوا بالماء البنات، عاونوا روحكم بالماء هكايا. شوفوا هاي جات شابه وشاده روحها. ستفوهم دون ان بلاطو ولا طبسي ولا حاجه. هنا تاني هادي ندير لها الماء
هكا في الشفايف باش اللحم ديك الرومي يلصق في بعضه بكل سهوله. هكايا بسم الله. نزيد تاني وحده. بسم الله. هكايا بسم الله. هكا البنات شوفوا سقموا هكا للشكل تاعهم باش يجوا شابين في لا بريزونطاسيون. نزيد وحده. شوفوا البنات انا نكمل كاع لحم ديك الرومي اللي بقالي ونولي لكم من بعد ان شاء الله. راني كملت كاع لا كونتيتي تاعي تاع لي سكالوب اشي ودركا نروح نقليهم ان شاء الله. راني درت شويه زيت وشويه مارغرين نسخنها مليح هكايا. بسم الله. والمرقه تاعي راني صفيتها البنات، نحيت لها كاع داك البصل ونحيت ثاني العنق. انا نكمل نقلي كاع الحليبات تاوعي نولي لكم فيما بعد ان شاء الله. وهنايا راني درت شويه مارغرين البنات ومغرفه تاع ماكله تاع زيت نحمر لي شامبينيون تاعي. وفي المرقه هنايا بعد ما صفيتها ندير لي شونصون تاعي ديسكالوب اشي نحطهم هكا نشربهم هذيك المايقه. ندو تاني بنه
ما تغطوش عليهم البنات باش ما يتفتحوا لكمش في المرقه. خلوه هكا لا كوكوط ولا لا مارميت تاعكم هكا محلوله حتى يتجمر. نبقى هكا نحرك فيه حتى يجي لون ذهبي. بعد ما حمرت كاع لي شامبينيون نهبطهم في المرقه ونوليكم فيما بعد ان شاء الله. هي نورمالمون دركا نزيد لها شويه طرا كريم فريش، انا ما عنديش، نستنى عليها تتجمر ونولي لكم فيما بعد باذن الله تعالى. هو الطبق تاع اليوم البنات راه وجد، شهيتكم في الجنه حبيباتي. راني زدت له انايا كلكو مورسو دو فرomاج فوندو، شويه جبن طري، وانتم الا عندكم لا كريم فريش زيدوا لا كريم فريش في المرقه يجي بنين. شهيتكم في الجنه حبيباتي. ولا عجبتكم لا فيديو تاع اليوم بارطاجيوها لتعم الفائده، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، والى فيديو قادم باذن الله تعالى.